ولله الحمد هذا منخفض جوي الذي هم بلادنا ابتداء من الأمس وخلال اليوم وسيستمر إن شاء الله إلى غاية يوم الأربعاء بحول الله، فأعطى مجموعة من السحب الممطرة والتي همت بالخصوص المناطق الشمالية، المناطق الوسطى وكذلك المناطق الداخلية للبلاد. إلى غاية 6 من مساء اليوم سجلت كذلك 30 ملم بتارودان، 19 بتطوان، 17 بقلميم، 15 بسالة وقنيطرة والرباط كذلك 15 ملم، وبمراكش والمحمدية 14، وكذلك وصلت حتى المناطق تيزنيت، اكادير ومكناس بن سليمان ب 13 ملم. ويعزى هذا المنخفض الى ان الحاله الجويه العامه اصبحت مواتيه لمجموعه من المنخفضات اللي كتمنا بعد ما استقر هذا المرتفع الاسوري اللي كان كيشكل حاجز دون وصول الاضطرابات الجويه نحو بلادنا في عرض المحيط الاطلسي، وبالتالي ولله الحمد مجموعه من التساقطات المطريه التي تهمنا. ويتوقع أن تكون هناك تساقطات مطرية قوية مع مستوى أحمر خصوصا في المناطق الواجهة المتوسطية، يعني مناطق الشاون، فحصنجرة، كذلك مناطق تطوان، فنيدق، الدريوش والناظور كما تفضلتم. وكذلك سيستمر الطقس المطير كذلك يوم غد كذلك حتى بالمناطق المتواجدة غرب الأطلس، كذلك تساقطات ثلجية مرتقبة خلال مصحوب برياح اللي غتكون معتدلة إلى أحيانا قوية خصوصا بالمناطق الشرقية والجنوبية الشرقية، بالإضافة إلى المناطق الساحلية يوم غد بحول الله.